سلام خواتاتي، ارواحوا نضربوا تحويسه خفيفة، ارواحوا معايا. شوفوا خواتاتي، وصلت ال magasin تاع électroménager، يبيعوا بالتقسيط كاع الانواع الروبوات. شوفوا الروبوات ميكسي فيها العصير تاع تشينا، جاي الصيف وكامل. شوف وكاين cuisinière، les chaînes تاع الغنا. شوفوا التقسيط بالتقسيط. شوفوا l'aspirateur تنقي زربيتك تصيبيها حتى في وانا داخلين محل تاع الاطفال كبار وصغار. شوفوا بيستات تاع البنات شبان. شوفوا شيت وحده بنتي. شوفوا شوفوا خواتاتي هنا des pulls تاع بنات. شوفوا شبان ربيعيين، شوفوا شحال شبان على كل الالوان. شوفوا فيهم الزهور، زهور ربيعيه. شوفوا هنا ثاني تاع دراري صغار داروا فيهم promotion. شوفوا اللي تحب تروح تشري حاجة شابه. شوفوا هنا فيستات شبان تاع نساء. شوفوا حجابات طبيعية على كل الانواع شبان. شوفوا des vestes بزاف انواع حجابات، ال gris في ال rouge، و les prix تاعهم raisonnables. راكم تشوفوا. وهنا ثاني بيجامات يعني طبيعيين. شوفوا حتى les زور دراوات. شوفوا خواتاتي، شوفوا بيجامات شحال شبان دوكا تاع شوفوا دوكا من جهة الألعاب تاع الدراري. شوفوا شيحات كبار نعمرو فيهم لحتى شوف 26 والصغار 6000. شوف شحال شبانين البنات les jouets. شوفوا كامل والدوزان تاع العيد الميلاد حاجة شابة. شوف les bougies شعلو أنواع تاع العيد الميلاد ديال لولادها. شوفوا بكل الانواع. شوف كما. تحب تشبحي انواع وانواع تاع les billettes. شوفوا كادوات للبنات، شوف بيات، قطارات للولاد، كاميوات، حاجة شابه. شوف من les prix الصغار حتى الكبير، كل واحد واش يحب، كل واحد على المقدار تاعو يفرح الوليدات. اللي عنده البنت وعنده اللي عنده اطفال، اللي عنده ولاد احبابه، ولاد جيرانه، اللي ينجم يروحوا. شوف حاجة شابه. شوفوا حتى كل ما تشري شي لازم تجوزي من جهة الالعاب، حتى انتي وحده كبيرة تجوزي وتقعدي تشوفي الالعاب، poupées شبان على كل الانواع. شوفوا من هذه الجهة قصص، وكاين مكعبات على اللوح مليح للذكاء تاع الأطفال، بزاف أنواع عجبوني باه الصغير يتعلم. وانا نشوفو ستيلو، انا نشوفو خرجو جدد من جهة منا، نشوفو خلو قصص تما صعيب تعاود تكتبي، يعلم الطفل حاجة جديدة. شوفوا وهنا تشوفوا الفيلوات تاع الاولاد، ان شاء الله بالنجاح للاطفال، ان شاء الله باه يكملوا قرايتهم، نفرحوهم ان شاء الله نجمع عليها. وشوفوا هنا المخايط تاع اليوتيوب تاع خرجوا، شوفوا انستغرام على كل الانواع، شوف فايبر، تشوفوا الانواع تاع المخايط تاع شبان. شوفوا البنات تقيس بنتي، شوفوا شريت لها. شوفوا انا من جهة دوكا، من جهة الروائح النساء. شوفوا حمارات مليح. شوفوا هادو كاع complet، فيها الريحه، فيها après-shampoing، فيها 150. شوفوا فيها كلش في sachet واحد. وهنا les shampoings، وكاين des produits واحد اخرين ثاني في sachet 185، كاين 130، على حساب les marques، كل ماركة وعلى حساب سومتها. وفيها كاع les modèles. شوف خواتاتي les robes soirée، شوفوا شحال شابين. دوكا على بالكم الربيع والصيف، كما عارفين وقت العراس. شوفوا les bourses، les robes soirée، شوفوا شحال شابين، حاجة شابه. و les prix نقصوا لهم مليح، لي وحده تروح تشري. شوفوا كل ما تحب المراة تشريه.